مساء الخير ومرحبا بكم في وصفة جديدة على قناتي وصفات ميرال. كنتوا بزاف طلبتوا مني ندير لكم مملحات. اليوم ان شاء الله جبت لكم هذه الوصفة تاع مملحة غولي باني اوتون، لفائف بحشو التونة. تجي بزاف بنينة وخفيفة. نتمنى انكم تتبعوا الوصفة الى الاخر وان شاء الله راح تعجبكم. عندي للمقادير عندي جبن طاري، عندي طون، عندي مايس مع شوية شامبينيون، وعندي زيتون خضر مقطع. هنا واش راح ندير؟ نخلط الطون زيت الفرماج الجبن الطاري عندي هنا زيتون خضر، هنا شوية شامبينيون مع شوية مايس، ذرة، ونخلط كلش كامل هاد المكونات. هنا الحشو يقعد اختياري، تقدروا تغيروا فيه نتوما واش حبيتوا. هنا هاوليك الحشو تاعي لافاغس راهي واجده، نحطها تكوتي. دوكا نجوز نحضر العجينه. هنا عندي 30 غرام تاع زبده، اي مغرفه كبيره. عندي 280 غرام فرينه، عندي 140 غرام حليب يعني حوالي نص كاس، و140 غرام تاع ماء حوالي نص كاس، وعندي الملح. نحط الحليب مع الماء ومغرفة تاع زبدة. دوكا هادو نحطهم فوق النار، نزيد الرشة تاع ملح ونحطهم فوق النار حتى يغليو. انا بعد ما غلا عندي الخليط نبدا نحط في الفرينه. راح تلاحظوا تبدا تحكم روحها تولي عجينه. هنايا نجي نحركها نلمها شويه ونحيها من النار. هكا حركوها مليح، دخلوا مليح الفرينه في هذوك السوائل. هنا نجي نحيها من النار ونحطها فوق لو بلون دو طرافاي. هكا نخلوها تبرد شويه باش نقدروا نخدموها. هكذا ونبدا نلم في العجينه تاعي باش تحكم روحها وتولي متماسكه. هكا اخدموها حوالي 5 دقائق. انا هنا العجينه تاعي سي بون راهي واجده. واش نجي نقطعها، راح نبدا نشكل دوائر صغار. هنا نجي نغطيهم باش ما ينشفوش، ونبدا نفتح بالوحده. فتحوها بهذه الطريقه، ما تفتحوهاش خشينه بزاف باش ما تجيكمش معجنه. نديروا الحشو ونغلقوا بهذه الطريقه. انا راح نكمل نخدمهم كامل ونوريلكم.
هامليك راني كملت انا وجدتهم. دوكا نجيب 2 حبات بيض مع 2 مغارف تاع حليب، وعندي تاني لا شابلور خبز مرحي مطحون. نجيب الحبة تاعي نحطها في البيض والحليب، ومن بعد راح نحطها في لا شابلور، نرمدها مليح في لا شابلور، وهنا تكون واجدة باش نجوز نقليها. راح نكمل نخدم كامل الحبات تاوعي ونجوزو نقلوهم. هنا هم ليك راهم واجدين. درت الزيت تاعي تسخن، ونجي نحطهم. الزيت تكون سخونة وما تكونش قوية بزاف، يعني متوسطة باش العجينة تطيب لكم، وخليهم يتقلاو حتى يدوا اللون الذهبي ونحيهم من المقلاة. لي غولي باني اوطون تاعي هامليك راهم واجدين. هاد المقبلة تجي بزاف بنينة، نتمنى انكم تجربوهم، راح يعجبوكم بزاف. كما قلت لكم الحشو راح يقعد اختياري، تقدروا تنوعوا فيه. كانت هذه هي الوصفة تاع اليوم، نتمنى انكم تجربوها وترجعوا لي بالخبر، ونقول لكم الى اللقاء، ونتلاقاو في وصفة اخرى ان شاء الله. كانت هذه وصفتنا اليوم، نتمنى تكون عجبتكم. إذا عجبتكم اضغطوا لايك، وإذا ما عجبتكمش اضغطوا ديسلايك. ما تنسوش الضغط على زر الاشتراك مع تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. إلى اللقاء في وصفة أخرى.